بصوا بقى يا اخواتي، انا صحيت النهارده من النوم ريقي بيجري على حاجه حادقه، على حاجه حادقه يا مساجده. والله على حاجه حادقه، زهقت من الاكل، عايزه اكل حاجه حادقه، وحشتني الحواجي. طب الحل ايه يا مساجده؟ الحل في فسيخ ام مكه اللي طعمه ليه تكه. ايه ده يا مساجده؟ جايبه لكم حاجات جميله، تعالوا معايا اوريكم جايبه لكم ايه. شايفين يا اخواتي؟ شايفين النظافه؟ شايفين البطرمان وملزوق باسترتش كمان ومربوط بكياس. ايه ده يا ام مكه؟ ده انت الله اكبر عليكي. يا لهوي على الريحه. ايه ده يا ام مكه؟ ده الريحه دي؟ ده ريحه برفان يا ام مكه. تعالوا معايا يا اخواتي شوفوا. شايفين حته الفسيخ؟ ايه ده؟ ايه ده؟ والله قرون الفلفل الحمراء. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده يا ام مكه ده؟ طب بامانه في فسيخ كده؟ قربوا معايا كده وشوفوا. لا يا ام مكه، دي العزومه دي بقى يا ام مكه عايزه لها حته عيش على حته فسيخ على حبه ليمون على ايه تاني يا ام ساجده؟ على حته بصلايه واديله ادجي. ايه ده؟ ايه ده؟ اقسم بالله انا ولا اكلت ولا هاكل زي فسيخك يا ام مكه، بامانه وبما يرضي الله. ايه الفسيخ الرهيب ده؟ ايه سر حلاوتك؟ طب كله بيعمل فسيخ، ما بيطلعش بالجمال ده ليه؟ قولي لي ايه سر حلاوتك طيب؟ شايفين يا اخواتي حته الفسيخه؟ زبده وحمرا وزبده وملح على التكايه. تعالوا اوريكم بقيه الحاجه. يا لهوي بقى يا ام مكه على السردين. ده سردين ده ولا ملوحه ولا ايه؟ قوليلي. يا لهوي على السردين. شايفين قلبه احمر ازاي؟ ايه ده يا ام مكه ده؟ ايه ده يا ام مكه؟ ده القلب الاحمر والجمال ده يا ام مكه. ايه ده يا اخواتي ده؟ ده برضو اكنك بتاكلي برضو فسيخ. ايه ده؟ والحاجه مخليه، يعني ام مكه مسهلاها عليكم وخليالكم كل حاجه.